صباح الخير او مساء الخير عليكم، اخباركم ايه؟ وحشتوني. انا مروه يحيى، انا ميك اب ارتست مصريه. والنهارده الفيديو مختلف عن اي فيديو عملته قبل كده خالص. النهارده الفيديو هو لوك مكياج فرحي. تاتا. يس، انا حبيت ان انا احط لكم عنوان كاتشي. انا اتجوزت. تفاصيل عن مكياج جوازي ونصايح للعرايس الجديده، عشان انا بيجيلي كميه اسئله: انتي متجوزه انتي متجوزه؟ فقلت لا، الموضوع بدل كبير قوي كده وبيصير الفضول، لا ده انا اطلع بقى واعمل لكم لوك مكياجي المتواضع. انتي يعني لو حابه الفكره كملي معايا الفيديو، بس ما تنسيش لو عجبك الفيديو تعملي لي لايك وتكتبي لي كومنت تحت، وما تنسيش اهم حاجه تعملي اشتراك في القناه. فيلا بينا نبتدي الفيديو مع بعض. طيب انا في الفيديو ده انا هشتغل وانا بتكلم معاكم. اول حاجه هاخدها هو كلينيك جل. ده معروف جدا جدا عندنا احنا في عالم الميك اب ارتست للعرايس، ان احنا بنحطه لان ده خطوه اساسيه. طيب انا ايه اللي اوحاني بالفكره اصلا بقى اللي انا اعمل لكم الفيديو ده؟ اول حاجه ان الناس كلها في كل فيديو لازم تسالني: مروه انتي متجوزه؟ باينه يا جماعه ان انا متجوزه. بس بغض بقى النظر عن كمان السؤال انتي متجوزه وانتي مش متجوزه، الناس بيقولوا لي كتير: طب ورينا صور فرحك، طب ورينا المكياج، هل انت اللي عملتي المكياج لنفسك ولا لا؟ ايه اسئله كتير جدا جدا بتدور حوالين الموضوع ده. يعني حسيت ان انا يوم ما اعملها في فيديو هتوصل اكتر للناس. فهنا بقى هيظهر لكم صورتي وانا متجوزه، وهي دي الصوره اللي انا حطاها على الانستجرام. ثانيه نقطه خلتني اعمل الفيديو ده هو الجو، لان انا متجوزه في الشتاء، انا متجوزه في شهر فبراير. ففي الجو ده فكرني بصراحه، السقعيه الجامده دي فكرتني بفتره جواز. طيب انا بس عايزه اقول لكم كمان نوع بشرتي قبل ما ابتدي عشان تبقوا عارفين. انا بشرتي مختلطه. هبتدي بالعين. انا في فرحي حطيت من باليت واحده بس الاي شادو، كانت احدث باليت لسه جايباها، وكانت لسه جايباها يعني هي مرهقه دلوقتي شويه. هي كانت مودرن رينيسانس من انستازيا، هي دي المرهقه دي. فهنعمل دلوقتي الميك اب بتاعها. اول حاجه هثبت بس فوق العين باللون الاوف وايت ده. بعد كده هاخد اللون البيج اللي فيه سنه اورنج واحطه في الكريس. فانا كنت واخده قرار ان انا هعمل المكياج لنفسي، وقايله لخطيبي هعمل الميك اب لنفسي. قال لي شور؟ قلت له يس شور. هاو كم يعني ان انت تسالني حاجه زي كده؟ طبعا الطرحه كانت مع أميرة يحيى. أنا محجبة وفضلت محجبة في فرحي أو في كتب كتابي أو ليلة عمري. فضلت محجبة ومحجبة كده، يعني أنا ما ببينتش رقبتي. كنت عاملة، بس ما كنتش عاملة الطرحة السوري، كنت عاملة الطرحة التركي اللي أنا هعملها لكم في آخر الفيديو. هحط لكم لينك أميرة فيل ديزاينر تحت. يعني أميرة كانت اختيار ناس كتير، مش اختيار أنا بس بصراحة. كانت اختيار حبيبة إكرامي، وكانت اختيار رنيم عصام، وكان اختيار مي إبراهيم السكرة لو انتوا عارفينها. بلوجر على الفيسبوك والانستجرام، وكانت مذيعة كمان. أميرة يعني رائعة رائعة رائعة. وعمري ما كنت هثق في حد في الطرحة بالذات إلا أميرة. وبغض النظر انها اختي طبعا وهتستحملني وهتستحمل عصبيتي والكلام ده كله، لكن عمري ما كنت هثق في حد تاني ولا في المواعيد ولا في الكلام ده. انا كده حطيت اللون البيج، دفيت الكريس. بعد كده وهاخد اللون الفوشيا البينك ده، بس بخبط في وشي يعني مش فاهمه. وهبتدي ان انا احطه في الكريس هنا. هاخد نفس اللون اللي انا كنت بحطه فوق البينك اللي هو ده، وهحطه تحت عيني. ابتدي اخد اللون بقى واحطه تحت عيني. فانا جات لي الفكره، فكره ان انا اعمل لكم الفيديو ده، لان ناس كتير قوي بتسالني وما يعرفوش انا متجوزه ولا لا. دي حاجه. تاني حاجه، ناس كتير بتقولي طب ورينا ميك اب الفرح. فقلت اعمل لكم فيديو احكي لكم نبذه مختصره كده عن يومي، ومين عمل لي المكياج وكان ذوقي فيه ايه، وعن النصايح ان انا اشجع اي بنت قلبا وقالبا لو حابه تعمل مكياج فرحها بنفسها. واقول لك النقط اللي انا اتعلمت فيها قلت يا ريتني كنت عملتها. النقط هي ان انت ما تجهزيش ابدا في البيت. انا كنت في البيت في اوضتي، وكل شويه اخواتي يدخلوا لي
واختي الكبيره كانت مخلفه بيبي، يعني كانت بتتسند كده، وكانت شنطة الميك اب دي بالنسبة لها كنز من كنوز الأرض، ومجرد ما تسمعني بفتحها تقوم ساندة كده مسندة نفسها على الحيطان وجاية لي تقعد. فيا دوبك اخرج بس اشوف حاجه اجي الاقيها وهي يعني هي نونا بيبي خالص، مفيش يعني لو كوتي ما تعمليش كده، ما تمسكيش تقولي لو ابعدي. هي مش فاهمه النهارده يوم فرحك، مش هتفهم وانا ما اقدرش، انا بمسكها افضل ابوس فيها اصلا، ما اعملي اللي انت عايزاه خلاص مش هتجوز. فالموضوع كان صعب في النقطه دي اللي هو الديستراكشن، بس هي دي النقطه الوحيده. فانت لو هتعملي كده روحي احجزي روم في اي اوتيل، خدي شخص معاكي بس، ودي على فكره نصيحتي لكل البنات، سواء انت هتجيبي ميك اب ارتست او تعملي ميك اب لنفسك، خدي معاكي بنت تثقي فيها، اختك صاحبتك، تكون بمعنى الكلمه المصريه حركه، يعني تقدر تروح تيجي تنزل لو نسيتي حاجه، ما توتركيش ما تعفرتكيش، تكون بتساعدك، تكون عارفه خطه اليوم يمشي ازاي، كذا ميعاد والساعه كذا كذا فاضل له حساب كذا. استنوا بس هاخد اللون ده بقى احطه على مقدمة العين، تبقى معاكي تساعدك تهتم بان يبقى معاكي مثلا عصير في نسبة سكريات عالية، لان العرايس بيميلوا ان هم ما يفطروش، ما بيقدروش يفطروا، انا من الناس دي بطني بتوجعني، فاشربي مثلا حاجة زي شويبس عصير يكون فيه نسبة سكريات عالية عشان ما تخيش، خصوصا بعد لبس الفستان. انك تلبسي الفستان واللي يلبسك الفستان ده مش مسؤوليه الميك اب ارتست خالص، ولا الاسيستنتس بتوع الميك اب ارتست، ولا مسؤوليه الهير دريسر، ولا مسؤوليه الفوتوغرافر، ولا مسؤوليه البنت بتاعه الاوتيل، مش مسؤوليه اي حد غير انتي، وان انتي تتفقي مع بنت من الاتيلي اللي انتي جبتي منه الفستان، لان الفستان بالذات كل ديزاين فستان وكل جسم بنت ليه طريقه معينه في اللبس، والفستان بيتشد على جسمك المفروض الشده الصح، الشده اللي ما تدوخكيش وتبقي مش عارفه تتنفسي وقفص الصدر هيتحطم، وفي نفس الوقت ما يبقاش لوس قوي ويبقى واسع عليكي لمجرد يعني تحسي انه هيقع خلاص. تمام. فيا بنات نصيحه مني ليكو، الفستان مش مسؤوليه حد الا بنت الاتيليه. بعد كده انا فاكره ان انا خدت بنسل برش اللون البني ده وزودت حاجة بسيطة بس في آخر العين عشان أغمقها. أرجع أقول لكم إن أنا بشجع البنات اللي عايزين يعمل مكياج فرحهم بنفسهم، اتفرجي على يوتيوب كتير، مرري إيدك كتير. لو انتي شغالة اوريدي ميك اب ارتست خدي قبليها فترة أجازة، ريحي أعصابك فيها، ريحي جسمك، لأن إحنا طبيعة الشغل بتاعنا بيكون معتمد على الظهر، بيكون معتمد على فقرات الرقبة، التركيز، المواعيد والدنيا دي، كل دي حاجات تشتت لك الاعصاب. ما ينفعش تكوني شغاله قبلها على طول وتروحي تتجوزي. انا بالنسبه لي لا، ده يوم في العمر، خليكي رايقه. انا عن نفسي كمروه انا خدت قبلها اجازه شهرين غير شهر جوازي، يعني انا قعدت مثلا 3 شهور ولا حاجه، علشان ده شهر جوازي، يعني الشغل هيروح ويجي، لكن جوازي لا. اما لو انتي انسانه عاديه، شخص عادي مش دارس محوش منتجات الميك اب، مش فاهم وشه، انصحك ان لا، في حاجه ما ينفعش ابدا تخاطري في يوم زي ده بان انتي تعملي الميك اب لنفسك، ولا خطوبتك، ولا قرايه فتحتك، ولا الكلام ده، بدل انتي شخص غير متخصص في الجزء ده. يعني رحم الله امرئ عرف قدر نفسه. ما تخاطريش بحاجه زي كده في يومك، لان انت مش هتلاقي اي حد تلوميه. لو الموضوع طلع وحش انت مش هتلاقي اي حد تلوميه الا نفسك، وما احلى لوم النفس، بجد بيبقى صعب جدا. ساعتها رسمت ايلاينر، واستخدمت كان ايلاينر ليكويد، كان ريشه من لوريال، وكان حلو قوي وكان ثباته حلو قوي، كان مش فاكره ساعتها بكام بس ما بقاش ينزل للاسف. فانا هستخدم الايلاينر اللي عندي هو هدى بيوتي، وطبعا مش هرغي خالص في الجزء ده وانا بعمل ايلاينر، يعني هعمل ايلاينر واكمل رغي معاه. وساعتها حطيت رموش كانت من مودر روك دي كانت ايه، كانت براند نازله هنا مصر، اللي هي كانت دي، انا لسه عندي منها بس هي اتوقفت في مصر، واي ثينك اللي كان مسؤول عنها كان رشاد ميك اب ارتست، يعني انا كنت بجيبها منه، بس هي كانت مودر روك وكان اسم البيج ذا لاش شوب. وبعد كده ذا لاش شوب
نزلوا اللاشز دي، ودي يعني لاشز من احلى لاشز حياتي اللي هي كانت كاميليا. ده كان لاين محمود رشاد. بعد كده برضو توقفوا، عمل دلوقتي نفر I think نفر كوزماتكس، بس هي لسه هتلانش قريب. يعني كنت حابه ان انا احط لكم من الرموش دي، بس الرمش اللي انا حطيته هو مش عندي منه، انا عندي البراند بس مش عندي منه، فهنختار اي رمش تاني شبهه شويه ونحطه مع بعض. بصوا هو الرمش اللي انا هحطه دلوقتي هو اتقل شويه من اللي انا حطيته، ولكن هو كان شبهه، وده رقم 25 من تاشي لاشي. فهو دي قصتي في موضوع الجواز. كده انا جاوبتكم انا متجوزه ولا لا، مين عمل لك المكياج، مين عمل لك الطرحه، ورينا شكلك في الفرح، تنصحي البنات بايه، خبرتك ايه. قلت لكم كمان تفاصيل زي الموضوع الفستان ده اللي جه في مخي دلوقتي حاليا. اخر نصيحه ليكي انك تخليكي هاديه، خليكي رايقه. افتكري ان اليوم ده هو مره واحده في العمر، عمره ما هيتعوض، وعمره ما هيجي تاني، وعمره ما هيبقى بالفرحة دي. طبعا لازم تحطي ماسكرا ووتر بروف. انا الماسكرا ووتر بروف مش عندي دلوقتي، فانا هحط بس ميبلين. بس نصيحة طبعا ان انتي تحطي ماسكرا ووتر بروف في يوم فرحك، just in case افرضي ماما عيطت، احنا هنعمل ايه؟ هنعيط. وهسيب عينيا تهدى شويه، وهبتدي في الوش وكده. احنا هنبتدي في الجزء التاني للفيديو، والجزء التاني في الفيديو انا محضره لكم فيه مفاجاه. الكومنتس يا بنات فضل ونعمه من ربنا ان الكومنتس بتبقى كتيره جدا جدا، والله ما بعرف ارد على كل واحده. فانا جات لي فكره انه في كل فيديو امسك جزء من الكومنتس، اشهر اسئله جات لي على الفيديو اللي فات، واجاوب عليها في الفيديو معاكم. فلو انتوا الفكره دي انتوا حابينها اكتبوا لي تحت ان الفكره حلوه، واكتبوا لي السؤال. ولو السؤال ده اتكرر كتير، او الناس مثلا عملت كومنتس على السؤال ده حلو كتير، لقيت فيه ضغط على السؤال ده، هنقوله في الفيديو اللي جاي وهرد عليكم فيها، حتى لو في الفيديو مثلا اجاوب على سؤالين 3. فاحنا دلوقتي هنمسك الموبايل ونقرا حبه اسئله كده من الفيديو اللي فات اللي كان بتاع هدى بيوتي، وانا مبسوطه انه عجبكم، ومبسوطه ان الريفيو عجبكم جدا جدا جدا. فيلا بينا نتنقل على الجزء التاني. اول سؤال الاغنيه اللي كنت بغنيها في الفيديو هي فعلا بتاعت ريكو. معرفش ايه اللي خلاني اسمعها، ايه اللي خلاني اشغلها اصلا. وهي فعلا الكوبليه كان اوعى بنات القلعه ياكلوها هي والقلعه. وكنت متاثره جدا جدا جدا. طيب قبل بس ما ادخل على الاسئله هقول لكم انا هستخدم ايه. انا اخترت ان انا احط ماك ستوديو فيكس فاونديشن درجته NC 25، وساعتها حبيت ان انا اخففه بحاجه لان ماك ستوديو فيكس تقيل جدا، وحبيت ان انا اخففه بحاجه، فحطيت توتشز من لوريال ترو ماتش درجه W3. فاحنا هنحط كده دوتس من لوريال اول حاجه. او برضو في فاونديشن حلو قوي قوي قوي، هو ميك اب فوريفر مات فيلفت سكين. معرفش ليه ما حدش جاب سيرته، معرفش ليه، يعني الناس مش مدياله حقه شويه على اليوتيوب وعلى الريفيوز وكده. هو جميل جدا، فول كفرج فاونديشن من ميك اب فوريفر، يجنن، ملمسه حلو قوي، وممكن اجربه لكم بدل ماك يعني الناس حافظاه. ده درجته واي 225. بعد كده هاخد فرشة كابوكي ابتدي ابلند الفاونديشن. بعد كده بقى ساعتها ما كانش طلع فاونديشن ولا تارت ولا نارس ولا تو فيزد ولا هدى بيوتي ولا الفاونديشنز اللي احنا بنستخدمها دلوقتي، كانش طلع الفاونديشنز دي نهائي. فكنا بنستخدم الديرما، كنا بنستخدم الاتنين دول. على فكرة دي هي دي، ولكن دي الفيرجن الجديدة، ده الشكل الجديد وده الشكل القديم، بس الاتنين فيهم نفس المنتج من جوه. فهستخدم انا دي الدرجة اللي انا كنت جايباها دي 1W. ولو ان انا ما بحبش اطلاقا الكونسيلر ده، ولما صدقت ان طلع عليه حاجة احسن لانه تقيل جدا جدا، بينشف تحت العين بطريقة بشعة. وبستغرب جدا الناس اللي بتستخدمه تحت العين دلوقتي، يعني زمان يعتبر ما كانش فيه اوبشن، ولكن انا بصراحة انا كنت بصرف نفسي، انا كنت بستخدم معاه ميكس من باردو كيرولان. بس العجلة دي اللي جواها هنا خامة السوبرا شوية، بيبقى فيها تحسي ان فيها زيت شوية، فكنت باخد منه درجة اعمل ميكس علشان ارطب شوية تحت عيني، لان بجد كان بينشف جدا. في الحقيقة تحت العين كان مبقاش حلو جدا، لو في خطوط هو بيوضح الخطوط اكتر مش بيقللها نهائي، فبجد ما كنتش بحبه خالص. بس
زي ما قلت يعني ما كانش فيه اختيارات كتير ساعتها. بعد كده انا ساعتها في فرحي استخدمت كانت احلى باودر ساعتها وما زالت والله لورا ميرسي. من افضل انواع اللوز باودرز اللي موجوده، بحبها. انا ما عملتش كونتور كريمي ساعه فرحي، كنتش عايزه طبقات كتيره، والوش اللي مبقاش محتاج كونتور كريمي مش لازم كونتور كريمي. انا اهم حاجه الكونتور الباودر او البرونزر الباودر، لانه بيكون اخف وبيدي شكل ناتشرال اكتر وناعم اكتر. انا كده خلصت يعتبر كلامي عن المنتج وعن يومي. هبتدي بقى نمسك الاسئله زي ما احنا متفقين مع بعض. بحبك يا مروه واتمنى اخد كورس عندك في مصر، انا من العراق. الكورسات يا بنات حاليا انا موقفاها تماما، عشان السؤال ده بيجي لي كتير قوي، سواء رد على الستوري او انستجرام او اي حاجه. انا موقفه الكورسات حاليا. الكورسات ما بتبقاش عندي بشكل منتظم، لا هي بتبقى وقت ما يكون في مساحه من الوقت والمجهود، لان انا الكورسات عندي يعني انتوا شايفيني كده في اليوتيوب، انا في الكورسات ببقى حاجه تانية. في الفيديو بيديني مساحه ان انا اقول معلومات بنسبه 10%، فانا في الكورسات بقول معلومات بنسبه 200%. زائد طبعا الشغل العملي على كذا وش. فالكورسات انا بالنسبه لي لازم اكون مركزه فيها قوي، ولازم اكون بصحتي وبحماسي وكده. فانا حاليا موقفاها، مش عندي كذا حاجه بس شغلاني، وان شاء الله مجرد ما اعمل الكورس هطلع اقول على اليوتيوب، هطلع اقول على الستوري، هطلع اقول على الفيسبوك، هتعرفي وهقول قبلها فتره. عشان برضو قابلت ناس جايين برضو من ليبيا ومن البحرين ومن على ما اظن الاردن. في ماستر كلاس رشاد قابلت بنات قالوا لي احنا جايين مخصوص على الماستر كلاس، فاحنا هنجيلك مخصوص من بره، فانتي قولي لنا قبليها بفتره علشان يلحقوا يظبطوا التيكتس وكده. فما تقلقوش والله كل ده في مخي. انا يوم ما هعلن قبلها بشهرين او 3 ان شاء الله. انا هستخدم دلوقتي باليت كات فان دي كبرونز وكونتور، هي دي اللي انا استخدمتها يوم فرحي. طبعا باليت كات فان دي انا دلوقتي مش بمل لها، لكن ساعتها كانت تحفه. الدرجه بتاعتي كانت على طول الدرجه اللي في النص، وابتدي ادفي بيها الوش. ويلا نتنقل على السؤال اللي بعده. ايش رايك في النوع التقليد من نفس الباليت؟ بصوا يا جماعه، التقليد عشان بس نبقى فاهمين حاجه، التقليد انت بتشتري صوره، انت البرودكت عندك او المنتج بالشكل ده، بتروحي تشتري التقليد ان انت اشتريتي صورته، لا روحي صوريه وتصوري جنب صورته عندي افضل. اللي جوه يعني احنا بنشتري المنتج مش عشان شكله من بره، شكله من بره حلو قوي وبراند وكل حاجه، بس بقى خشي لي جوه استخدميه على وشك، بشرتك ما عندكيش اغلى على ما اظن من بشرتك ووشك يعني. اللي بتستخدميه جوه ده بقى ده معمول الله اعلم من ايه، من رصاص، من مواد تجيب كانسر، من مواد تجيب حساسيه في البشره، من مواد ممكن تورم البشره. فانت كده ما بتجيبيش منتج، انت كده بتاذي نفسك، بتصرفي فلوس عشان تاذي نفسك او تاذي العميل بتاعك. فالتقليد او الكوبي او الهاي كوبي، انا الحاجات دي لا اعترف بيها اطلاقا. من دي 1 عمري ما جبت حاجه تقليد. احوش كده بالشهرين والثلاثه عشان اجيب باليت، ولا ان اخد باليت واحده كوبي فور فري. مش هقول لكم بفلوس، فور فري ابدا ابدا. من وانتي يعني من وانا صغيره ماما كانت تقولي اوعي تحطي حاجه على بشرتك ما تكونش ماركه، ما يكونش موثوق فيها، ما يكونش طلع لها اوراقها ومعمول عليها الدراسات ومعمول عليها وزاره الصحه موافقه عليها والكلام ده. اوعي اوعي اوعي. بعد كده هستخدم البلاش اللي استخدمته يوم فرحي، هو من ماك بيتشي. يا ريت تعملي لينا ريفيوز على كل جديد. ربنا معاكي. حاضر هعمل لكم ريفيوز. انا سالت السؤال ده وقلت لكم فعلا اكتبوا لي، وناس كتير كتبت لي لا اعملي ريفيوز لان الطريقه حلوه. فانا بجد مبسوطه جدا ان الفيديو عجب. نسيت اقول لكم، شيماء يا بنات اللي قلت عليها في الفيديو اللي فات مش من طنطا، انا اتلخبطت انا اسفه، هي من دمياط. وهرجع اقول يا بختكم يا بنات دمياط، بنات طنطا حقكم عليا عشمتكم على الفاضي. بس عامه هي شيماء اصلا بتشحن لكل المحافظات، فمش فارقه خالص هي منين. هعمل الهايلايتر في فرحي. استخدمت هايلايتر من ماريدو من ذا بالم. قولنا طريقه الزلابيه، والسؤال اللي تحتيه شو هي الزلابيه. بصوا بقى موضوع الزلابيه والله العظيم انا بصوا انا كميه الاسئله اللي جات لي على الزلابيه وقول لنا الطريقه، بجد هتخلوني افتح تشانل طبخ يعني. الموضوع هيخرج من السيطره خالص. على العموم انا الزلابيه دي ما كنتش انا اللي عاملاها،
زلابيا. اكتبوا يا جماعه على جوجل او يوتيوب طريقه عمل الزلابيا تطلع لك. واللي بتسال شو هي الزلابيا، لا انا مش هقدر اشرح لك شو هي الزلابيا دي، لازم تدوقيها. الزلابيا ما تتشرحش، الزلابيا تتاكل. واحده كاتبه لي الاغنيه اللي بتسمعيها بهاء سلطان عمال تتدلع وانا قلبي يولع. هي اغنيه حلوه ولكن مش هي اللي انا كنت بسمعها. ممكن تفاصيل الكورس جاوبنا عليها. واحده كاتبالي بس ده على فيديو اميره، معرفش ايه اللي طلعهولي، ليه ما عملتي مكياج مثل اللي بتعمليه ليكي يطلع العروس احسن من هالمكياج كتير بسيط ما يليق بعروس. مكياج اذواق. انا يعني قلت الموضوع ده كتير قوي في القناه، ان المكياج اذواق. انا اروح لعروسه اسمع منها ذوقها. الميك اب ارتست مش وظيفتها ان هي تروح تعمل مكياج لعروسه، لا، وظيفتها ان هي تروح تسمع من العروسه. ده من وجهه نظري البسيطه المتواضعه، ومن حكم خبرتي 5 سنين في المجال ده. انا وظيفتي من داي 1 دخلت المهنه دي ان انا اسمع لحد يومنا هذا، ان انا اسمع من اللي قدامي. مجرد وخدوها نصيحه مني، ان انت تسمعي منها هي بترتاح. انت ما نطقتيش، انت لسه ما وافقتيش او رفضتي، انا بخش اقول لها هاي كلميني على المكياج اللي انت حباه، احكي لي. تمام. وهي بتتكلم انا بدرس ملامحها، انا بشوف ملامحها الكلام اللي هي بتقوله ده هينطبق عليها ولا لا. تمام. من هنا بقى بتيجي المناقشه. الوش اللي قدامي ده انا كميك اب ارتست المفروض ان انت قدراتك تبقي تقدري تعملي عليها سيمبل ويطلع زي القمر، وتقدري تعملي عليها الميديوم الوسط ويطلع زي القمر، وتقدري تعملي عليها تقيل وتقدري تحوليها تماما وتطلع زي القمر. انت دي كقدراتك، فان انت تسمعي ذوقها هو ده اللي بيحدد الاتجاه اللي انت هتمشي فيه. حلو كده. تبتدي بقى تروحي وتيجي معاه في التفاصيل، ولكن الخط العريض العروسه هي اللي بتحدده. ما ينفعش عروسه تيجي تقول لك انا عايزه سيمبل ميك اب تروح عامله لها هيفي ميك اب، او عامله لها دراماتيك، او عامله لها سموكي. خلي بالكم لان ممكن تنهار، هي مش ممكن تنهار، هي هتنهار. وما ينفعش واحده تقول لك انا عايزه ميك اب تقيل وتعملي لها ميك اب سيمبل، هتقول لك ايه ده انت مش حاطه لي حاجه. مع الحفاظ على المقام بتاع الميك اب ارتست، انت برضو كعروسه تختاري الاقرب لك من ذوقك في يوم فرحك. ما تروحيش تختاري واحده شغلها كله تقيل تيجي تقولي لها انا عايزه ميك اب سيمبل، وما تروحيش تختاري واحده شغلها كله سيمبل وهادي ونودز وتروحي تقولي لها انا عايزه مكياج احمر واخضر وازرق. في ميك اب ارتست ما لهمش خط معين، ودي انا منهم. انا ماليش خط معين، انا بسمع من العروسه وده بيشتغل بس كده. هتلاقي عندي النو ميك اب لوك، هتلاقي السيمبل، هتلاقي الهافي، هتلاقي الدراماتيك، هتلاقي الخليجي، هتلاقي البولد، هتلاقي انواع كتير جدا، هتلاقي حاجات كتير جدا. في ميك اب ارتست ما لهمش لاين، وفي ميك اب ارتست ليهم لاين. في ميك اب ارتست بيغمقوا بيدوا برونزاج، ده الستايل بتاعهم. ما تروحيش تقولي لها انا مش عايزه اغمق، هي بتغمق. ما تروحيش لواحده ما بتعملش الشغل ده وتطلعي لها صوره الميك اب ارتست دي وتقولي لها انا عايزه زي دي. طب ما تروحي لها، روحي لها، صعبه روحي لها، ما هي قريبه على فكره جدا. تمام. فبنات اختيار الميك اب ارتست مسؤوليتك، خلي بالك يعني دي مش هنقدر نتكلم فيها. لا اصل بصوا انا لو قعدت اتكلم في النقطه دي والله العظيم ما هيكفيني فيديو 3 ساعات. لو هتكلم في العلاقه ما بين الكلاينت والميك اب ارتست مش هيكفيني كتاب حياتي يا عين. والله العظيم. فبلاش تدخلوا معايا في النقطه دي. اهم حاجه عندي عروسه تبص لنفسها في المرايه وتبصي لي تقولي تسلم ايدك، بس تسلم ايدك، يبقى انا كده اديت مهنتي على اكمل وجه. نفسي تعملي ريفيو عن انواع الفاونديشنز الهاي اند الثابت للعرايس مروه بليز. رورو ميك اب بيوتي، ودي واخده 3 لايكات على الكومنت بتاعها. رورو من عندي قبل العندي. واحده كاتبالي شكلك كويتيه، فعلا في ناس كتير قوي قالوا لي مروه انت كانك نازله دلوقتي حالا من طياره الكويت. ويلا بينا نتنقل على اخر جزء في الفيديو اللي هو الليبستيك. انا في فرحي حطيت ليبستيك على بيج و ما كانش عاجبني في الصور، ما كانش عاجبني في الحقيقه، كان حلو، ولكن في الصور انا بالنسبه لي ما كانش حلو زي ما انتم شفتوا في اول الفيديو الصوره. فانا لو في حاجه اقدر اغيرها في يومي هيكون الروج، بس برجع واقول اتس اوكي عادي مش مشكله، يعني مش حاجه يعني فظيعه ان انا افضل متقسمه عليها زي ما الناس بتعمل. انا كده ريحت الليب بالم خالص. استخدم من سيفورا رقم 6
ده من الالوان المفضله عندي في العرايس بالذات. انا كده خلصت جزء من الاسئله، طبعا الاسئله اكتر ولكن انا ده الجزء اللي قدرت عليه، وده كان تجربه برضو معاكم. اكتبوا لي في الكومنتس لو انتوا حبيتوا الفكره دي ان انا اطلع اجاوب وانا بشتغل كده على جزء من الاسئله بتاعتكم على الفيديو اللي فات، قولوا لي. وهو ده كان نكاش فرحي اللي انا فاكراه بس هو ده التكنيك اللي انا كنت ماشيه عليه، وهو ده الالوان، وهي دي المنتجات كلها. يا رب يكون عجبكم. بس بامانه انا كنت مفتحه حواجبي اكتر من كده، كنت ساعتها بعملها بني، كنت بستخدم سوفت براون من انستازيا بدل دارك براون او ميديوم براون. برضه هاخد من وقتكم بس ثانيتين معلش. انا بحس ان الفيديوز دي مساحتي اللي انا اطلع فيها الكلام مع الفانز. انتوا بتبعتوا لي كلام انا ما بعرفش ارد، او انا ما عنديش الوقت ان انا ارد، يا دوبك بطلع لكم في الفيديو تك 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 خلاص. لا انا عايزه اتكلم معاكم، عايزاكم تعرفوني اكتر، عايزه اعرفكم انتوا اكتر، عايزه اعرف انتوا عايزين ايه، متطلباتكم ايه، شايفيني ازاي. ولان ده اكيد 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 هيحسن من علاقتي بيكم. انا من ساعه ما جيت على اليوتيوب وانا شايفه يعني حب وتقدير، ودي حاجه طبعا تبسطني جدا من تعليقاتكم. بس لما بلاقي حد راح لمستوى اخر من الحب، انا ده ما بعرفش ارد فعلا، بقف قدامه ما ببقاش عارفه ارد. في ناس راحت بمستوى تاني في التقدير والحب، عايزه اروح للموضوع مش عارفه. بص، في بنات عملت فيديوز كامله ميك اب لوكس مستوحى من مروه يحيى. الناس دي انا لازم اذكرها ولازم احط لكم صوره الفيديو بتاعهم هنا، لان الناس دي انا عارفه هم تعبوا ازاي عشان يطلعوا لي فيديو ويمشوا على خطوات ويمسكوا اللوك يعملوه. انا عارفه المجهود اللي انت بذلتيه، مش مجهود مكياج يا جماعه، مجهود الفيديو والمونتاج والتسجيل صعب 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 صعب. فانا كان لازم ان انا اقدر المجهود ده واطلع قدام كل الناس اشكرهم جدا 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 بحبهم ولتقديرهم ليا. اول واحده هي بريتي وذ دعاء هي فعلا اول واحده، مش اول واحده بس في القائمه، لا هي اول واحده فعلا نفذت فكره لوك مستوحى من مروه يحيى، ونفذت اللوك الزيتي الاخضر لو تفتكروا. دعاء هي بنوته اردنيه منتهى الاحترام ومنتهى الادب، انا اتكلمت عليها كذا مره في الستوري، مش موضوع علاقه، انا علاقتي بيها ابتدت من ساعه الفيديو ده، ولكن هي فعلا محترمه. اتفرجوا على فيديوهاتها هي انسانه محترمه مثقفه ذوق. فانا انبسطت بالفيديو بتاعك يا دعاء، يعني بجد كان يجنن وطلعتيه احلى مني. وروحوا اشتركوا في القناه بتاعتها يا بنات. تاني واحدة هي يسرا مختار. يسرا هيطلع لكم الفيديو بتاعها هنا، عملت لوك مستوحى من مروة يحيى واتكلمت فيه عني. شكرا جدا يا يسرا، واستوحت اللوك من اسلوبي على العرايس مش اسلوبي على اليوتيوب. تكاري يا جماعه زي ما وضحت في الفيديو ده، هي جت صدفه. الاسلوب على العرايس حاجه واليوتيوب عندي حاجه تانية خالص. وهي مصريه. روحوا اشتركوا في القناه بتاعتها، انا هحط لكم عامه كل لينكات البنات اللي انا هتكلم عليها دي هحطها لكم تحت، اللي حابب يروح يتفرج ويشترك هيكون كسبان. ثالث واحدة هي بنوتة اسمها أميمة، بنوتة مغربية عملت اللوك الأزرق. طبعا أنا يعني فهمت حاجات من اللي اتقالت في الفيديو، مش قوي بس فهمت. أشكرك يا أميمة جدا على حبك وتقديرك وكل الحب، والتحية للمغرب وأهلها بجد، لأن أنا الفيديو ده أثر فيا جدا جدا جدا. ميرسي جدا. رابع واحدة معانا هي دي فاجئتني شوية، اسمها زينب نعمان. هي باكستانية، انا ما فهمتش اي حاجة من الفيديو كلغة، ولكن هي عملت اللوك الزيتي وعملته يجنن. وبجد يعني يا زينب انتي لو بتفهمي اللغة بتاعتي، انا ما اعرفش بصراحة، يعني انت يا زينب موهوبه وبوسه كبيره ليكي وكل متابعيني من باكستان. خامس واحده معانا هي نهى العراقي، هي بنوته مصريه اسمها نهى العراقي ولكن هي مصريه، وعملت اللوك الازرق برضه هيطلع لكم هنا. ونهى على فكره باذله مجهود بمنتجات ما تساعدهاش، ولكن هي الموهبه فيها باينه قوي قوي قوي، ان الموهبه فيها انها تطلع اللوك ده من المنتجات دي. فانت يا نهى والله العظيم كل الاحترام والتقدير ليكي، انبسطت جدا بالفيديو بتاعك، وان شاء الله قناتك تكبر وجودتها تتحسن وفي تقدم دايما. يعني في بس شخصين لازم اذكرهم. مينو انا عملت التشانل كان مثلا عليها 6 فيديوهات،
طلعت في فيديو وكان التايتل بتاعه ميك اب ارتست انا بتابعهم، وذكرت اسمي واتكلمت عني كلام شجعني جدا، حسستيني بفرحة. فبجد يا مينو انت من الناس الممتازة. الشانل بتاعتك زي السكر، انت طبيعية وتستاهلي كل خير. بنات انا هحط لكم برضو اللينك بتاع مينو تحت. في بقى اخر واحدة ودي اقدم واحدة، هي فاطمة سالم. انا من اول كام سنة ليا از ميك اب ارتست. فاطمة سالم دي كانت يوتيوبر معروفة، هي مصرية عايشة في أمريكا، وكانت يوتيوبر جامدة جدا. هي يعتبر ما كانش يعني أنا كمروة ما كنتش متابعة غيرها، لأن فاطمة سالم دي كانت عاملة ضجة جامدة جدا جدا جدا. فاطمة من الناس اللي فجأة بدون أي أسباب لقيتها منزلة لي بوست طويل عريض، وأنا لسه كنت بادئة شغل بقالي سنة أو سنة ونص، وكاتبة مروة من أحسن الناس ومتميزة وهتبقى ذو اسم وذو مكانة، وكاتبة كلام أنا خلاني أحس إن أنت زي كده، أنت محترمة، أنت شجعتيني، أنت خليتيني أتمسك بموهبتي أكتر. أنت خليتيني أحس التشجيع ده. بصوا يا بنات، التشجيع ده حاجة كده محدش هيحس بيها إلا اللي بيجيله فعلا تشجيع، باحساس ما يتوصفش. ان حد تلاقيه كده باعت لك رساله انت تحسي انها رساله من عند ربنا، ان انت تبقي قاعده في مكانك تمسكي موبايلك تلاقي مروه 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 الحقي مش عارفه ايه ده، في ايه، واحده ما تعرفهاش، واحده بتتفرجي عليها من بعيد بتتكلم عليكي كلام كويس. ده نوع العلاقه المطلوب في الشغل بتاعنا. روحوا تابعوها وروحوا اتفرجوا عليها وروحوا شجعوها، ممتازه. ومن هنا بيبي صغير بجد يا فاطمه، بوسه ليكي. فانا اتبسطت بفيديو النهارده. انا حسيت انه كان مختلف شويه. معلش لو اتكلمت فيه كتير، بس انا في مود هادي يعني مش مهيبره، بس في نفس الوقت عندي كلام كان لازم اقوله، وناس كان لازم اطلع اذكر اسمها. وبرضو موضوع الفيديو يعني مش موضوع عادي، يعني برضو فكرني اكيد يعني باي ما كنت عروسه بقى وكده. ويا رب تكونوا اتبسطتوا زيي، ولو اتبسطتوا اكتبوا لي كومنتس، واشوفكم ان شاء الله على الف خير. باي باي.